واش راكم؟ Ça va. ها. لاباس. ها، Bien. واش راكي؟ سلموا على عمو مستر براوني. لاباس. تاع فور كيدز. أوه، بارك الله مع من فيك. جيت؟ جيت معاهم شكون هذا؟ مع les enfants، les enfantettes. ولادك هذو. اه، شعيب وفرح. اوه، واسمك انت يا شعيب؟ ايه. واش جيت دير هنا شعيب؟ نلعب. رحت للبحر ولا ما رحتش؟ ما رحتش. وعلاش؟ اليوم راه مهول، اليوم راه مهول، اليوم راه مهول، اليوم كيما وانت يا واسمك؟ فرح. فرح. هو واسمه؟ شوي. شعيب. وانت تعرفي تعومي هو ولا انت؟ انا. شكون اللي شاطر، انت ولا هو؟ انا. ها؟ وقولي لي انت وين تسكني؟ في بني يونس. في بن يونس. يا يما شحال شاطرة، شوفوا شوفوا شحال شابه، شوفوا شحال شابه هكذا. ديرهم هنايا، ديرهم هنايا ليها. باي باي. باي باي. فور كيدز. بركات. صح، زيد يا وحده شعيب. بركات. سليمان، واش تقول اول قناة تاع اطفال في الجزائر؟ والله في الحقيقة عجبتنا بزاف، عندكم مواضيع هادفة، مواضيع مليحة وانتيك، وانت تاني الله يبارك لك جديد، عندكم حوايج جديد للاطفال. نتمنى لكم الاستمرارية. انقطعتوا علينا مده، على بالك خليتوا لنا فراغ، ماذا بينا نتواصلوا، ماذا بينا ان شاء الله تانيك تطوروها للاحسن، ويعطيكم الصحة. بارك الله فيكم. فور كيدز. صحيتو.